العينين اللي شاركت فيهم بتظاهرات لبنان عام 2015 غير العينين اللي نزلت فيهم على تظاهرات لبنان عام 2019. هن عيني تغيروا، الأرض تغيرت، نحن نضجنا، أم الأرجح كل هالعوامل مع بعضها؟ ما بعرف. اللي بعرفه إنه عيني اللي بنزل فيهم على الشارع بيبقوا عينين امرأة نسوية قادرة تحس بمجموعة من المشاعر القوية والمتناقضة بلحظة واحدة، قادرة تفرح بشتيمة موجهة لأقوى الزعماء وبنفس الوقت يقلقها التطبيع مع معانيها الذكورية، قادرة تفرح بالوجود الكثيف للنساء على الأرض وهتافاتهم اللي بتفش الخلق وتنوع خلفياتهم المناطقية والعمرية والدينية وقدرتهم على فرض ملفات صعبة بالشارع مش كلهم بالضرورة متفقين عليها. ولكن بنفس الوقت بعدني قادرة أوقف عند هالمشهد وأنا وفرحانة أسأل، كل هالفرح والفخر الشعبي والإعلامي والوطني بوجودنا على الأرض كنساء وين بيروح وقت نرجع لمعاركنا اليومية مع النظام الأبوي وقوانينه وأدواته؟ وين بيتبخر؟ وين بيروح الحشد؟ ليش بيرجع بينقسم؟ وليش كتار من الرافعين راسهم فينا اليوم بيرجعوا بيغيبوا بوقت تكون حناجر النساء عم تنبحي وعم تطالب بالحق بإعطاء الجنسية والحق بالحضانة والوصاية والطلاق وإلغاء نظام الكفالة وبصندوق الأمومة والطبابة ومكافحة الفقر ورفض حكم وقضاء العسكر وبالزواج المدني والخيار بالعيش مع رجل أو امرأة أو الخيار بالعيش لوحدهم؟ النزلة على الشارع بأكتوبر 2019 ما بتعني إنه كل النازلين مقتنعين بكل المطالب الحقوقية المرفوعة، ولا بتعني إنه الفرح فينا كنساء هو حكماً فرح فينا كحاملات وجع وحكايات وقضايا، أو حتى فرح فينا كلنا بهوياتنا وأشكالنا المختلفة. تانياً، هالفرح والفخر الشعبي والإعلامي بوجودنا على الأرض كنساء ليش بحسسنا مرات كأننا شي كائنات فضائية فجأة ظهرت بالحيز العام، علما أنه طول عمرنا بالشوارع وطول عمرنا عم نحاول نسترجع الطرقات ونتمناها آمنة إلنا ولغيرنا. تاريخنا مش غايب، تاريخنا موجود بس مهمش. يمكن الكاميرات ما كان همها تشوفنا من قبل، يمكن كان عددنا أقل، يمكن كان حامل الكاميرا وعيه فينا مختلف، يمكن كانت قضايانا بعده صداها محدود واليوم انتشارها صار أوسع بفضل امتلاكنا لأدوات النشر والجهود الضخمة اللي انحطت بهالاتجاه. بس الفكرة هي إنه التعامل معنا كنساء للأسف بعده بكتير من المطارح عم بيتم إما عبر اختزالنا بصورة المزز والحسنوات والنساء المتحررات اللي بيشوف لبنان حاله فيهم بس يقارن نفسه بالعالم العربي، أما عبر استثمارنا كمادة صورية بتخدم مسار الثورة وعناوينها التقدمية. فبصير النزاع بين معتركين، معترك المزز المتحررات ومعترك السائرات الرفيقات. نحن سائرات نعم، والإضاءة على وجودنا جميل، بس لازم يكون ممارسة سلسة وطبيعية، والتفاعل معنا وكأننا خانة خاصة إكزوتيكية أو مادة لجذب الأنظار هو المشكلة. كل فرح بوجودنا على الأرض كأننا شيء جديد وغريب وصورة للاستثمار هو اللي بيطرح إشكالية. يمكن وجودنا كان جديد للبعض بس الشارع كفيل بأنه يتيح أشكال لا محدودة من التفاعل والاختلاط، وبصراحة نحن مش معنيين بأننا نعجب حدا. كل تمجيد لمشاركتنا بالشارع بيتبعوا تهميش لإلنا بكرة وقت يبدأ أي مسار انتقالي وتفاوضي ويرجع العمل اليومي هو اللي بيطرح إشكالية. كل فرح بوجودنا على الأرض اليوم بيتبعوا إسكات لصراعنا مع النظام الذكوري بكرة سلطة وأفرادا هو اللي بيطرح الإشكالية الأكبر.